تعرف إن في تطهير إجباري لصيامك لازم تعمله قبل ما صلاة العيد تيجي؟ أيوه زي ما باقول لك كده بالضبط، حاجة كده عاملة زي الأستيكة اللي بتمسح لك أي غلطة أو كلمة غلط طلعت منك في صيامك في رمضان، والحاجة دي بتخلّي صيامك يترفع لربنا سبحانه وتعالى وهو نضيف تمامًا. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدًا لازم تعرفه وهو زكاة الفطر، مش بس هنتكلم عنها كأرقام وفلوس، ولكن هنتكلم عنها أكتر كرسالة حب وتكافل بنختم بيها الشهر الكريم. جاي أقول لك تطلعها لمين وإيه أحسن وقت ليها عشان تضمن إنك قفّلت الشهر الكريم بفرحة غيرك من الفقراء والمساكين. فركّز أوي في الكلمتين دول عشان زكاة الفطر هي اللمسة الأخيرة في صيامك. النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر لسببين 2 وضّحهم في حديث عظيم جدًا، طهرةً للصائم من اللغو والرفث وطعمةً للمساكين. يعني هي فايدة ليك بتطهّر صيامك من أي ذنوب أنت عملتها طول الشهر الكريم، وفي نفس الوقت فايدة وجبر خاطر للفقير بتخلّيه ما يمدّش إيده يوم العيد. ولو جينا للقرآن الكريم هنلاقي إن ربنا سبحانه وتعالى بيقول: "قد أفلح من تزكى." معنى كده إن الزكاة هي عنوان من عناوين الفلاح. ولو مش عارف هي مقدارها قد إيه، فاحب أقول لك إن الموضوع مش محتاج أي تعقيد، الموضوع بسيط جدًا فوق ما تتخيل. زكاة الفطر بتطلع عن كل فرد في البيت ومقدارها صاع من قوت البلد زي الرز أو القمح، اللي هو مثلًا بيكون حوالي 2 كيلو ونص من الرز أو القمح. وقبل ما تسألني ينفع تطلع فلوس والّا لأ، فأنا هاجاوبك ما تقلقش. أفتى كثير من العلماء إنه ينفع إنك تطلعها نقدًا وده حسب مصلحة الفقير، وطبعًا ده فيه تيسير كبير على الناس. فاحمد ربنا إنك مسلم لأن دينك فيه تيسير كبير جدًا. طيب إيه أحسن وقت أطلّع فيه زكاة الفطر؟ أحسن وقت تطلّع فيه زكاة الفطر هو بيكون قبل العيد بيوم أو يومين، بس عاوز أحذّرك تحذير شديد أوي، بلاش تطلّعها بعد صلاة العيد لإنها في الوقت ده مش هتبقى زكاة فطر، هتبقى صدقة عادية جدًا. دَوّر على الفقير المتعفف عن سؤال الناس أو الجار اللي ظروفه صعبة ووصّلها له بكرامة وعزة نفس وحُب. زكاة الفطر يا جماعة هي ختام المسك، الحاجة اللي بنقول بيها لربنا: يا رب زي ما أكرمتني بالصيام أنا باكرم عبادك بفضلك. زكاة الفطر مش مجرد واجب مادي بنخلص منه، زكاة الفطر فيها رسالة مهمة جدًا بتقول إن صيامنا ما يكملش إلا بجبر خواطر الناس. افتكر إن القليل اللي بتقدمه بكرامة وعزة نفس عند ربنا سبحانه وتعالى مقامه كبير جدًا. وفي نهاية الفيديو هاوصيك على 3 حاجات مهمين فوق ما تتخيل. طلّع زكاة الفطر بعزة وكرامة، اعمل لي follow، اعمل mention لواحد صاحبك علشان يستفيد بالفيديو ده. يا عم خلاص ما تقفش باهزر معاك. ما تنساش اللايك والشير والmention عشان تشاركني في الأجر والثواب. أنا عبد الرحمن هلال، واستنوني في حلقة بكرة إن شاء الله، ورمضان كريم.